بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه سلسلة العروة الوثقى. قال الله تعالى: ألا له الخلق والأمر. وقال تعالى: ولله ملك السماوات والأرض. تضمنت الآيات إفراد الله سبحانه وتعالى في أمور ثلاثة، وهي الخلق في قوله تعالى: ألا له الخلق، والتدبير في قوله تعالى: والأمر، والملك في قوله تعالى: ولله ملك السماوات والأرض. إذن فالرب عز وجل منفرد بالخلق والملك والتدبير، وهذا هو القسم الأول من أقسام التوحيد، وهو توحيد الربوبية. أحبتي في الله، يروق باب دوتنا كيست وانتي ولي دبر سنو توحيد ربوبيات. ربين كان سبحانه وتعالى واسدي كيست أكا أدته أس كيستي أرقسيس تكفان خلقي كيست ربين أدبها. ألا له الخلق ويتجروا نمني تقولين كإسا ولين أومه هنجروا كأكا إساتي أومه هنجروا أكنا جتشو أرقسيس. لما فان تدبيرا أمري كنا خلقي كنا ولي قدي قرقل شو كيست أكبر بادت. كان أجيسون، كان جراتشيسون، كان بيسيسون، كان ولالشيسون، كان قباتشيسون، كان أبسيسون، كان فيسون، كان دبون، كان يكنون، كان روتون الدبهارة. كنا مو يست أرقما والأمر. ألا له الخلق والأمر يسجر كيستي أرقنا. صدفا نمو ملكينا في قوله تعالى: ولله ملك السماوات والأرض. ويتجروا ملكي كيستي اللي موتمان ملكي مطلقة تربي كيناتي تنما يوهمت اللي وان قبابدو ناهيا قبابدو، لكن تربي كينا دانقان قبدو الدبها ريتشا. كناف ربي والنجرمو ربي جتشون منفرد بالخلق، أومان اللي الدبها دا ملكين اللي الدبها دا أكسم تدبيران اللي الدبها دا جتشا. واسدين كانتو واسدين كان كيست وانت ربي كينت شاركو تكل لين هنجرو. كنافو قولني كوني أقسام توحيدا إرى إسا تكفار. توحيدني بك سديتي قودما توحيد الربوبية في توحيد ألوهية في توحيد الأسماء والصفات. إني درا واسدين كانوا في كيس ساقب. إفراد الله تعالى بالخلق والملك والتدبير. ربي كأن الدباسورة خلقي نلي الدباسورة كربي ولي أوم هنجرو، ملكي نلي تربي كأناتي كربي ولي نغرتي شركا أبو هنجرو، تدبير اللي كربي كأناتي ربي كأن ولي إنك أمور ولي قد قرقل شو هنجرو وجدت. جعلني الله وإياكم ممن يستمع القول فيتبع أحسنه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.